سلام. نتلقاو في هذا البودكاست باش نحكوا على المرحلة الثانية من مراحل النمو النفسي للعالم والمحلل النفسي سيغموند فرويد. سبق في البودكاست اللي قبل أحكيت على المرحلة الأولى اللي اسمها المرحلة الفموية، كاين اللي يسموها مرحلة الرضاعة. في البودكاست هذا نحكوا على المرحلة الثانية اللي اسمها المرحلة الشرجية. كما سبق وقلت فرويد سمى كل مرحلة على حسب العضو اللي تدور حوله أو تتمركز حوله الغرائز نتاع الطفل اللي في طور النمو. المرحلة الثانية المرحلة الشرجية. في هذه المرحلة تنتقل قلنا مرحلة الإشباع من الفم، كانت هو مركز الإشباع والغرائز في المرحلة الأولى. في هذه المرحلة الثانية تنتقل مرحلة الإشباع من الفم إلى عضو الشرج. مرحلة هذه تبدأ من عمر السنتين. في هذه المرحلة نلقاو باللي الطفل يبدأ يتعلم التحكم في أعضائه، خاصة فيما يخص النظافة. يبدأ يتعلم أو يكتسب مهارة النظافة. فوالا هذا وش حبيت نقول بالعربية. في هذه المرحلة الغريزة أو الإشباع اللي بعض اللذة بين قوسين على حسب فرويد، في هذه المرحلة يشعر الطفل بواحد اللذة البيولوجية، وهذا عند التبول أو التبرز. في هذه المرحلة السلوك نتاع الوالدين يكون مهم جدا، لأنه على حسب سلوكهم لاتيتود entre guillemets لاتيتود تاع لو بارون في هذه مرحلة التعلم تاع التحكم في التبول والتبرز هي اللي راح تقدر ينتج عنها بعض الاضطرابات في السن الراشد عند هذا الطفل اللي راهو في طور النمو، ويقدر يكون ينتج عنه بعض المشاكل. مثلا والدين متشددين بكثرة إذا الطفل ما قدرش يتحكم في أعضائه وصرا حادث وتبول في مكان غير المكان المناسب أو تبول في ملابسه، ويقوم واحد من الوالدين أو الوالدين الاثنين يقوموا بنهره أو بعقابه عقاب شديد، أو يعملوا له voilà enfin une scène ينهروه قدام الملأ، أو يضحكوا عليه، أو يجيبوا شكون يشوف الحادث اللي صرا ويقولوا له كيفاش ما تحشمش انت تعمل عملة كيما هذه، وشوف خوك أو شوف ابن عمك تعلم وانت ما تعلمتش. أو كذلك العكس، يكونوا مفرطين في كيف قلت من قبل لا تفريط ولا إفراط، لأنه التفريط يسبب اضطرابات والإفراط كذلك يسبب اضطرابات فيما بعد. أو كذلك يقدروا يكونوا والدين ملاتينش بالنظافة، ما عندهم حتى حد من النظافة، ويخلوه يعمل وين يحب أو ما يتحكمش في هذه الأعضاء البيولوجية تاعو، وما يكتسبش، ما يعاونوهش انه يكتسب مهارة النظافة. هذا كذلك حاجة مش مليحة وما تساعدوش على نمو سوي. فوالا ما يريحش يكون عنده نمو نفسي سوي. كذلك نقولوا باللي في مرحلة التعلم هذه الطفل رايح كذلك تكون عنده واحد اللذة عندما ينجح انه يتبول كيف هو يحب. كيفاش نفهمكم؟ انه يتحكم في الاعضاء نتاعو، يعني كيف يحس انه لازم يروح للمرحاض رايح يروح يتوجه للمرحاض وحده. كيف يعمل تبول او تبرز؟ كأنه كاين في بعض الكتب تاع التحليل النفسي كأنه لا شعوريا سامبوليكمون بارلون
مش لا شعوريا سامبوليكمون بارلون كأنه قدم هدية للوالدين تاعو. شوفوني راني كبرت، راني عدت نتحكم في أعضائي، راني عدت نعرف نروح للمرحاض وقت نحس أنه لازم أني نروح للمرحاض، خاصة إذا كان الوالدين يكونوا فخورين جدا، خاصة أول مرة. ونحكي على تجربة، موقف مضحك جدا، يعني انه حدث سعيد انه الانسان هذاك طفل صغير تعلم وبعد مده من التدريب ووصل لهذه المرحله انه يتحكم في نفسه ويعملها في المرحاض او في ان بوتي بو فوالا. حاجه اخرى، على حسب السلوك نتاع الوالدين رايح نلقاو كما قلنا الاضطرابات من قبل في البودكاست اللي قبل تاع المرحله الفموميه. مديت واحد الامثله تاع اذا كان تفريط او افراط واش رايح يصير كما الاضطرابات اللي راح نلقاوها. يقدر يكون اذا الانسان كانت عنده تربيه متشدده بدرجه لا توصف، رايح هذا يشكل عنده رايح يتحكم في أعضائه البيولوجية وما رايحش يقوم بعملية التبول أو التبرز. ونلقاوهم سي دي enfants qui vont souffrir d'oncoprésie ولا رايح va se retenir، يعني رايح يشد التبرز تاعو حتى يقدر يصاب بالمرض، يصاب بالإمساك ويقدر يمرض. هادو الأطفال هادو راح يكبروا عندهم ما لازمش نعموه، لكن إذا كان هناك تربية متشددة أو عقاب شديد نقولوا له علاش عملتها هنا وعلاش عملت على نفسك وعلى ملابسك وعلاش هكا، الطفل هذاك ما رايحش يفهم على حسب راسه وعقله الصغير، رايح يفهم الأشياء بطريقة مغايرة لوش يفهم الإنسان الكبير. وهذا رايح يشكل عنده نفسيا واحد العقدة، واحد الاضطرابات، ونقدروا في المستقبل يقدر يكون سواء إنسان بخيل جدا يتحكم في نقوده بصفة غير معقولة، وإذا كان إنسان في المحيط نتاعو ما عندهمش يعني ما همش متشددين إطلاقا فيما يخص هذا اكتساب التعلم واكتساب مهارة النظافة، يقدر يعني وين يروح يعملها، ويقدر يكون في المستقبل إنسان اللي ما يتحكمش في تصرفاته، ويقدر إنسان ما يتحكمش في نقوده في حاجات كثيرة. بعض كما قلت ونعاود لا تفريط ولا إفراط. نقدر كذلك إذا كان هناك إشباع مفرط وتتمركز هذه اللذة خاصة حول منطقة الشرج، في المستقبل نقدر نلقاو بعض الاضطرابات الجنسية، اضطرابات السلوك الجنسي، وبعض السلوك اللي نسموه سلوك شاذ فوالا جنسيا. يا ربي وصلت المعلومة. صعيب أنه الإنسان يتحدث في هذه المواضيع وخاصة بلغة ما نتمكنش منها 100%. لاقوني في البودكاست الثالث نحكي لكم على المرحلة الثالثة. سلام.